الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هذه قصيدة جميلة في مدح الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. عز الورود وطال فيك أوام، وأرقت وحدي والأنام نيام. عز الورود وطال فيك أوام، وأرقت وحدي والأنام نيام. ورد الجميع ومن سناك تزودوا، وطردت عن نبع السنا وأقاموا. ومنعت حتى أن أحوم ولم أكد، وتقطعت نفسي عليك وحام. قصدوك وامتدحوا ودوني أغلقت أبواب مدحك فالحروف عقام. قصدوك وامتدحوا ودوني أغلقت أبواب مدحك فالحروف عقام. أدنو فأذكر ما جنيت فأنثني خجلا تضيق بحملي الأقدام. أمن الحضيض أريد لمسا للذرى، جل المقام فلا يطال مقام. وزري يكبلني ويخرسني الأسى، فيموت في طرف اللسان كلام. يممت نحوك يا حبيب الله في شوق تقض مضاجع الآثام. أرجو الوصول فليل عمري غابة، أشواكها الأوزار والآلام. يا من ولدت فأشرقت بربوعنا نفحات نورك وانجل الإظلام. أأعود ظمآنا وغيري يرتوي، أيرد عن حوض النبي هيام. أأعود ظمآنا وغيري يرتوي، أيرد عن حوض النبي هيام. كيف الدخول إلى رحاب المصطفى والنفس حيرة والذنوب جسام. أو كلما حاولت إلماما به أزف البلاء فيصعب الإلمام. ماذا أقول وألف ألف قصيدة عصماء قبلي سطرت أقلام. مدحوك ما بلغوا برغم ولائهم أسوار مجدك فالدنو الإمام. ودنوت مذهولا أسير ولا أرى حيران يلجم شعري الإحجام. ودنوت مذهولا أسير ولا أرى حيران يلجم شعري الإحجام. وتمزقت نفسي كطفل حائر قد عاقه عمن يحب زحام. حتى وقفت أمام قبرك باكيا فتدفق الإحساس والإلهام. وتوالت الصور المضيئة كالرؤى وطوى الفؤاد سكينة وسلام. يا ملء روحي وهج حبك في دمي قبس يضيء سريرتي وزمام. أنت الحبيب وأنت من أورى لنا حتى أضاء قلوبنا الإسلام. حوربت لم تخضع ولم تخشى العدا، من يحمه الرحمن كيف حوربت لم تخضع ولم تخشى العدا، من يحمه الرحمن كيف يضام. وملأت هذا الكون نورا فاختفت صور الضلال وقوضت أصنام. الحزن يملأ يا حبيب جوانحي فالمسلمون عن الطريق تعاموا. والذل خيم فالنفوس كئيبة وعلى الكبار تطاول الأخزام. الحزن أصبح خبزنا فمساؤنا شجن وطعم صباحنا أسقام. الحزن يملأ يا حبيب جوانحي فالمسلمون عن الطريق تعاموا. والذل خيم فالنفوس كئيبة وعلى الكبار تطاول الأقزام. الحزن أصبح خبزنا فمساؤنا شجن وطعم صباحنا أسقام. واليأس ألقى ظله بنفوسنا فكأن وجه النيرين ظلام. أن اتجهت ففي العيون غشاوة وعلى القلوب من الظلام ركام. الكرب أرقنا وسهد ليلنا، من مهده الأشواك كيف ينام. الكرب أرقنا وسهد ليلنا، من مهده الأشواك كيف ينام. أيامنا ضنك ودمع عيوننا نزف وملء نفوسنا آلام. حكم اليهود المسلمين ونكلوا، والمسلمون على الهوان أقاموا. شد النصارى أزرهم وتعاهدوا ألا يرى للمسلمين قيام. والمسلمون بكل أرض أصبحوا يتقاتلون فليس ثم وئام. سفكت دماؤهم وشتت شملهم وهم على درب الشقاق نيام. وتفتتوا وتبخرت ثرواتهم في الحرب وابتز الكرام لئام. وتمزقت روح الأخوة بينهم وتشتتوا وتقطعت أرحام. أبناء هذا العصر جنس آخر
أبناء هذا العصر جنس آخر، من صلبهم تتولد الأصنام، وفحول هذا العصر جسم ميت، جثث على درب النفاق قيام، يتناحرون اليوم فيما بينهم، وكأنهم بين الأنام سوام، ما تنتهي يوما دماء حروبهم، فالليل كيد والنهار خصام، وتقوقعت أحلامهم حتى غدوا، لا فكر ينفعهم ولا أفهام، يتقاتلون على القشور وهمهم، أمتار من هذا الثرى وحطام، لا العلم يغريهم وأصبح جهلهم علما عليهم، والحصيف يلام، من يطفئ النيران، من يطفئ الأحزان، من يغسلها، مات السلام وكفن الإسلام، يا من بعثت فأورقت أعمارنا، يا من بعثت فأورقت أعمارنا، والليل ولى وانجلت أوهام، صلى عليك الله في ملكوته، وأظل ركبك في الهجير غمام، والأرض مادت والرمال تحركت غضبا، إذ الأعداء حولك حاموا، وبنت على الغار العناكب بيتها سترا، وفرخ في الوصيد حمام، يممت مسجدك، يممت مسجدك الشريف، وفي فمي شعر تصوغ بعطره الآكام، أرجو التقرب فالشجون تلفني، والقرب منك لذي الشجون سلام، فاقبل هدية خائف متوسل، لعبت به الشهوات والآثام، يدنو ويخشى أن يرد فروحه مزق، وتدمي قلبه الأسقام، صلى عليك الله في ملكوته، وأظل ركبك في الهجير غمام، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم، اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.